يا هوجن يا هوجن، ما تبقاش عبيط بقى، ده احنا اخوات. يلا طب اقول لك على حاجه، انت من ساعه ما مشيت وسبتنا والموضوع ده مأثر فينا جامد جدا، انا مش مظبط من ساعتها. قعدت انا ولا حرص نفكر، قلنا ايه ده، ده الولا هوجن كلامه كله طلع صح، الحرام فعلا حاجه زباله جدا والحلال ده حاجه حلوه قوي. اني مش قلت لكم بصراحه يعني يا هوجن، يعني انت مشيت من هنا وابويا كرشني من البيت من هنا وانا والحاج لطفي قررنا يعني ان احنا مش هنمشي في الحرام تاني. يا جدعان، ده اللي بياكل لقمه حرام بتبقى جمره نار في بطنه يوم القيامه. ايوه صح والله، كلامك جميل، الله يرحمك يا شيخ صالح. الله يرحمه. انت عارف بقى، عشان كده عايزين نكفر عن ذنوبنا ونروح بقى نوصل لورده عشان نجيب حق هوجن. هم الفلوس كانت كام؟ 5475 جنيه. طب والله كويس انك لسه حافظ الرقم ده، رقم كبير جدا. امال ليه؟ ما عشان كده انا فاكره. اقول لك بقى احنا نعمل معاك ايه؟ احنا هنجيب لك الفلوس بتاعتك كلها ومش هناخد منك ولا مليم. عارف ليه؟ ليه؟ قول لي تاني. ليه؟ عشان تعرف ان الحراق وحورس عيال حلوين قوي ورجاله واصحاب صاحبهم، وربنا يتوب علينا بقى يا رب. انتوا لو عاوزين فلوس سلف انا ممكن اسلفكم. لا انت ايه اللي فهمته ده؟ لا اسمع مني. طب اقول لك على حاجه، احنا ممكن نفتح باب رزق مع بعضيني ونرترزق منه احنا الثلاثه. وايه؟ نرترزق منه احنا الثلاثه. وانا يعني هصرف 5475 جنيه في ايه؟ ده يبقى بذخ ولا اعوذ بالله. خلاص هنكفر ولا هنكفر؟ طب سهل، انا بودي نفسك. طب روح شوف الحلوان اللي في الورقه ده بسرعه. ماشي يلا. معلش كده، عايزك تهدي نفسك، وبعدين انت بتقول كلام زي العسل، وبعدين قلت فكره حلوه، فكره ان احنا نرترزق مع بعضينا، دي فكره جديده. اقول لك على حاجه، قول لي. هوجن دماغه الماظ بس مين يقدر؟ طب